Greece Organization for Human Rights. طبعا الأعزاء، أنا اسمي عبد الستار، المسؤول عن منظمة إصلاح حقوق الإنسان BGM. سؤالي هو موجه للأستاذ فوزي القنية القدور. أولاً أن يعرف أن الحكومة السورية أو العراقية أو المعارضة في دولتين العراق وسوريا في جميع الدورات في مجلس حقوق الإنسان لم أرى يوماً أنهم دافعوا أو تحدثوا عن دولة البيشمركة الكردستانية أو القوات اليبكية الكردية في سوريا الذين يحاربون الإرهاب نيابة عن العالم أجمع. لم أرى يوما من الشخصيات السورية والعراقية التذكير أو باسم البيشمركة أو يبكي في سوريا. الموضوع يتمحور حول الأقليات الدينية والعرقية في العراق. أحدى بحاجة إلى الحل. يتميز العراق بالتنوع العرقي والديني والحضاري. قلما يوجد بلد آخر على وجه البسيط استحوذ على مثل هذا الثراء الثقافي والحضاري، إذ إنه أرث للسومريين والبابليين والكلد والعاشوريين والميديين، وإضافة إلى الصايغة والمنداريين والإيزيديين والكاكايين والسنة والشيعة وأتباع الكنيسة الشرقية وغيرهم الكثير. في الوقت الذي كان متوقعا من بلد مثل العراق بهذا الثراء الحضاري أن يأخذ بيد العالم المعاصر إلى آفاق قيم السلام والتسامح والمحبة بحكم تجربته التاريخية عبر العصور، مواصلة في القدم في التعايش للمصير المشترك في ميزوبوتاميا. إلا أن التوقع لم يصدق والحروب الداخلية لم تقف عن العراق، والتعايش المفترض لم يرى النور منذ الزمن البعيد، والتسامح والسلام لم يزورنا العراق منذ أكثر من 100 عام. على الأقل القريب في الأمر هو أنه لم يجرؤ أحد إلى هذه اللحظة على الاعتراف بهذه الحقيقة التاريخية، ومن ثم البناء عليها لمراجعة الأسس التي أدت إلى نشوء العراق بصورته الحالية في القرن ال21. الأمر الذي زاد مطينة العراق بل هو ظهور الإسلام السياسي في معترك الصراع، ولا سيما بشكله المتطرف والعنيف، وخاصة مع بلوغ تنظيم دولة الإسلام في شام والعراق المعروف باسم داعش الإرهابية، أثر سيطرته على أجزاء كبيرة من العراق وخاصة على الموصل وشنغال، إذ شكل الهجوم الهمجي لداعش على شنغال غزوة شنغال مثالا بارزا للانحطاط القيمي والأخلاقي الذي أباح عنه داعش في العراق، ولاحقا في سوريا وخاصة في كوباني. لم يكن داعش التنظيم الوحيد الذي أسرف في قتل اليزيديين والمسيحيين والكرد وغيرها من المكونات الدينية والعرقية، بل كان وما زال هناك طغاة يمعنون في أفناء الآخر المختلف أو إجابته بالآخر الشريك المختلف. إذ كان السؤال وماذا بعد داعش؟ علينا عدم التفاؤل المفرط في هذا المجال، لأن منظومة القيم القيمية والثقافية لم تتغير وما زالت غائبة عن التمحص ومراجعة النقدية الجريئة. لذلك الاستمرار في بطش وطغيان وإنكار المختلف وعدم الاعتراف بالتعددية. ستظل الأمور أكثر توقعا في المستقبل القريب، إذ لا سبيل إلا للتعايش المشترك على أساس التعددية والسياسية والدينية والعرقية، وإلا سيكون العراق أمام حلين إلا ثالث لهما، أولهما استمرار النزاعات الأهلية والصراعات المذهبية أو الطائفية والعرقية، أو الاتجاه كل مكونات من مكونات العراق إلى ممارسة حقه في تقرير مصيره بأدواته الخاصة. ودمتم.